بويا رايحين المسؤول كبير بالدولة، مو تفشلني قدام وقدام هاي القاعدة العالم. امشي. طبعا اني وقتي كلش ثمين، بس فضيت لكم هذا الوقت اريد اشوفكم ايش تردون. والله استاذ عندنا هذا ابنه مخبل وجبت لك على مود تسوي له راتب. ايش بيك بويا فشلتنا، ايش بيك؟ الدور حتى انا مخبل جايبين علي. اذا ابوي حلو وامه حلوة اطلع اخبل. انت قاعد عاقل لا اطردكم اثنينكم. اذا ابوي دكتور امي دكتور اطلع دكتور. خلي ابنك يهدى لا اطردكم برا اتبستيه. بويا بطل هاي السالفة، اشتري لك حساب بيه هكر مفعل. ميلك ذني. بويا بالمتجر محمد تلقى الرابط بال bio، حتى هكر عنده. نرفز هذا الخبل بالله. اذا ابوي معلم وامي معلمه اطلع مدير. اذا ابوك ساقط وامك ساقطه انت ايش تطلع؟ طم طم طح طح طم طم طح طح. اطلع سياسي سياسي. ولك لا يا ابن الخبل.